عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. رمضان كريم ليكم ولكل احبابكم. هنا صورت لكم روتين بسيط لليوم الثالث لشهر رمضان، حضرنا فيها اللي كتب ربي. هنا هذا هو متوم ولا مرقة حمراء، سميوها كيما حبيتو، ب la viande hachée والحمص. درنا تاني les escalopes، يعني مشويات. درنا البيتزا، درنا ال roulé، هذا هو ال roulé بالدجاج. درنا هذا ال jus كيما دانا، عفوا، وكاين في القناة ديالي، دخلوا القناة ديالي تلقاو la recette. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على حبيبنا محمد. بسم الله. هنا بديت ندير في هذوك، راح نشوي مشويات ب les escalopes. جبت هنا قطع من les escalopes، حطيت، قطعتهم قطع، حطيت هنا توابل، ملح، الفلفل، توابل الشاورما، الزيت. دوكا نحط زوج مغارف تاع الزيت. تقدروا تزيدوا شوية نتاع الخردل. قطعتهم هكذا. من جهة اخرى جبت طوماطيش، على حسب عدد الافراد ديالكم تقطعوها قطع مربعات. تزيدوا الفلفل الطرشي كيف كيف قطعته. راني هنا زربت لكم الفيديو باش ما نطولش عليكم بزاف. ان شاء الله يدخل رمضان علينا بالخير ان شاء الله والصحة والهنا. ما تنساوش الورد ديالكم تاع القرآن، ما تنساوش الصدقة والدعاء. أكيد تصدقوا ولو بشق تمرة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. هنا هادو الخضر هادو، زيد قطعت البصل، زيد حطيت لهم التوابل اللي حطيتهم في الدجاج باش يعطينا نكهة طيبة، ونخليوهم لساعتين يرتاحوا ولا ساعة هكذا قبل ما نبداو، كي يلحق وقت الفطور باش نبداو نشويهم باش ناكلوهم سخونين. الملح اكيد، الكركم، توابل الشاورما كما قلت لكم، التوابل اللي حطيتهم. كيفاش راكم تعديو في الايام تاع شهر رمضان؟ اكتبوا لي في التعليقات. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ومرحبا باللي يدخلوا قناتي، المتابعين الجدد. ان شاء الله تلقاو فيديوهات يعني محفزة وتستفادوا ان شاء الله ولو بالقليل. شهر رمضان شهر الصدقة، شهر الرحمة، شهر الدعاء. هنا زدت مغرفة تاع الزيت باش كي نشويو هادو الخضر مع الدجاج تاعنا مع les escalopes ديالنا يجيو منا يبرقوا. انا هذه هي طريقتي الخاصة. وزيدت عصرة ليمون. هنا jus شربات، متوفر كاين في قناتي القديمة، قناة الوردة البيضاء، وتقدروا تدخلوا تلقاوه هنا تاني في القناة هذه. هنا ديت ال flan، وهنا بنتي راح دير les pâtes macaroni ب la sauce blanche، ب la sauce béchamel. La sauce béchamel شريتها ما درتهاش في البيت. هنا الفريك راهو يطيب. ديت لكم هما قلت لكم مقتطفات فقط. ديت له الفلفل تاع الفلفل الحار في النهاية، والله جا بسم الله ما شاء الله. وهادوك قطع الشاورما ولا قطع الشوا تاعنا هذاك البسيط درتو في هادوك الاعواد الشواء. خلينا للربع ساعة الأخيرة من يعني قبل ما يؤذن لصلاة المغرب، وشويناهم باش ناكلوهم سخونين. نقول لكم ما تشريوش يعني بعشوائية في شهر رمضان، هو شهر العبادة والغفران ماشي شهر الأكل. نحاولوا ناكلوا أكيد، نطيبوا لوليداتنا ولعائلتنا ولأزواجنا، ولكن بدون تبذير. هنا هذه la sauce béchamel شريت deux boîtes حطيتهم يسخنوا هنا. بنتي حطتهم، زدت لهم شوية فلفل كحل، هي اللي حبت تخدم هادو مكروني ولا les pâtes. وزدت لهم هنا الفروماج. الفروماج اللي متوفر اللي عندكم. من جهة البوراك راهو يطيب. البوراك اكيد حنا من يعني في العائلة ديالنا نحبوا نحضروا des fois البيتزا، des fois البوراك، des fois يعني ساندويتش، ça dépend، كل نهار وبركته. هنا بعد ما غلات هادو les pâtes ولا المكروني هذه الصغيرة غلاتها، حطت la sauce béchamel، حطت في la marmite شوية زبده، حطت la sauce béchamel وحركتها وخليو النار قليله. اللي ما يحبش la sauce béchamel كيما انا ما نحبهاش، نحب ديروا la sauce بال fromage، الحليب والفروماج و يعني صلصه نتاع الفروماج عادية. هنا زدت هذا الفروماج اللي كان عندنا تاع تشيزي، تقدروا تزيدوا ال gruyère ولا ال fromage rouge، كل واحد ومقدورو. هذاك هو البوراك والفريك. هادو الشوا اللي درناه ب les escalopes. هنا هذا هو متوم اللي حضرته في بداية، شفتوه في بداية الفيديو. البيتزا، بيتزا عادية تاع الدار. والحمد لله ألف بركة، نحمدو ربي ونشكروه كل نهار وبركته. الحمد لله على النعم اللي عطاهم لنا ربي، أولها الصحة والستر. أكيد اللي عنده ربي يزيد له، واللي ما عندوش ربي يفقد فيه، وربي يرزقه من حيث لا يحتسب. كلكم صحة فطوركم. شكرا لكم اللي لحقوا لنهاية الفيديو. اشتراك. سلام.